السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله هذا الفيديو يلقاكم في اتم الصحة والعافيه. جيت لكم في فيديو جديد ان شاء الله مع رشيمه جديدة. ما شاء الله ما شاء الله تبارك الرحمن، رشيمه غزاله يا البنات، بسكوت ديال 5 دراهم، سكوت على طريقه النقش. يعني ما شاء الله الا درتيه في هذا العيد ولا في هاد العواشر ان شاء الله تعالى، يعني شي حاجة ديال تبراد القلب وتبراد الغدايد، شي حاجة ما دايراش البنات. وكيف ما قلت لكم غير بسكوت ديال 5 دراهم، ما تزقلوا معايا حتى لقطة في الفيديو، تبعوه من الاول حتى الاخر، غادي نتقاسم معكم ان شاء الله طريقه التركاب وكل شيء. ويعني نوريكم السكوت، نوريكم الرشيمات اللي غادي يعني الشكل ديال الرشمه اللي غادي يخرج لينا. بالنسبة للرجل الثانية البنات، حتى هي مصوراها معكم في فيديو واحد اخر، يعني كل وحده درتها لكم في فيديو باش هكذا ما نتلفكمش، حيتاش كل رجل البنات والطابلو ديالها مختلف على الاخر، يعني ماشي من نفس ال tableau. ال tableau اللي غنخدم معكم به هو هذا طابلو، يعني باين الشكل ديالو، التصويره ديالو حتى هي خليتها لكم في ال miniature ديال الفيديو باش هكذا تشوفوه، يعني ملي تبغيو تقداوه. اول حاجة كنقول لكم دائما هي الصباع، ولكن هذا الفيديو بديت بهذاك الخلخال. علاش البنات بديت به؟ حيتاش داك الخلخال درتو على ديك الطريقة كيف ما كتشوفوا، دوك العوينات جاو دايرين بحال العوينات. هنايا اختاريت هاد الرشمه حيتاش هو فيه بحال هكذا رشيمات على شكل مربعات، يعني مربع هنا مربع هنا وكيكون فيهم نفس الرشمه. هذا علاش يعني بغيت نلاقي وحده مع وحده، وانا كندير وحده تابعه وحده حتى كنوصل للصبع الكبير. هانتوما تشوفوا معايا الطريقة في الفيديو البنات وتفهموني علاش داويه، وخادمه معكم الفيديو بشوية باش تفهموني اكثر. هنا البنات هازه المقص كنقطع بهم دوك الجنيبات، علاش؟ باش هكذا مني نلصق الرشيمه ديالي يبقى ليا يعني يبقى فين نحط مثلا الا بغيت نزيد رشيمات اخرين، يعني داك السكوتش ما يزاحمنيش. ها نتوما البنات يعني كندير وحده فوق وحده وانا غاده حتى نوصل للصبع الكبير. واخا كنقول لكم دائما بداو بالصبيعات، انا اليوم درت هاد الطريقة، بغيتو تبداو بالصبيعات يعني باش يسهلوا عليكم ما كاينش مشكل. انا علاش كنقول لكم بداو بالصبيعات؟ غير باش ما يتلفوكمش، يعني تعرفوا الرشيمه كيفاش غادي ديروا ليها وكيفاش غادي تكون، يعني باش ما نتلفكمش. انا هنا البنات عارفه شنو بغيت ندير، داكشي علاش بديت بهاد الطريقة. هنا البنات غادي نلصق هاد الرشيمه هادي، غنلصقها غادي نحس بها بحال جاتني كبيرة شي شوية صافي، وغنحيدها وغنبدلها بوحده يعني ما صغر منها باش هكذا تجيني في الصبع الكبير. وممكن ديروا نفس هاد الرشيمه، يعني ما كاينش مشكل. انا غير بحال كيف قلت لكم ما بغيتهاش يعني تجيني هكذا كبيرة في الصبع، يعني اختاريت ان وحده تكون صغر منها، يعني كانت غتجي افضل. وداكشي اللي درته البنات، قطعتها هي راه ملاصقه مع الرشيمات الاخرين، وقطعتها قديتها على الشكل اللي غيوالمني انا، عاد لصقتها. شفتوا البنات هاد الطابلو كيفاش داير، يعني نفس الرشمه كتعاود فيه، انت اللي كتلعبي بها كيف ما بغيتي، سوا في الرجلين سوا في اليدين، يعني سوا كديري وحده فوق وحده، سوا كتشديهم مثلا في الرجل كديري كل وحده في بلاصة، كيجيو يعني مفرقين. انتي وشنو بغيتي ممكن تلعبي به كيف ما بغيتي. ها نتوما البنات هادي هنا يعني جات صغيرة، جات مع الصبع هي هاديك صافي. دابا غادي نقطعوا هادوك القنيتات باش يخليو ليا فين نحط الحنة. طريقه البنات سهلة والفيديو واضح. دابا البنات غادي ناخذ هاد الرشيمات هادو اللي ممكن انكم ديروهم في الصبيعات ديال اليدين، ديروهم يعني يجيكم صبيعات ديال اليدين زويونين. هنا انا غادي ناخذها غنقطع عليها دوك القنيتات وغادي نديرها مع الجناب ديال هذيك الزواقه اللي درت باش هكذا يجيني بحال دوك اللعيبات اللي تيكونوا في النقش. يعني انا قلت لكم سكوتش على طريقه النقش، بز منه غنخرجوا منه نقش. صافي. وغناخذ واحدة اخرى نفس الشيء ثاني، غادي نديرها في الجنب ديال الرجل. هانتوما غادي تشوفوا معايا. بغيتو تخليوها يعني كيما حطيتها هكذا ما تزيدوا والو، غادي تجيكم فنه، ولكن انا غادي نزيد هكذا شي لعيبات. ممكن البنات ما ديروش الصباع يعني باش تجيكم خفيفة، ولكن كاين اللي ضروري تيبغي الصباع. غادي نقاد معكم الصبيعات. هنا اختاريت هاد الزواقه. هاد الزواقه البنات اللي كندير دابا في الصبيعات راه ما كايناش في هاد الطابلو، يعني غير اختاريتها من واحد الطابلو واحد اخر. ها نتوما هما هادو البنات، قطعتهم على الشكل اللي يوالمني. كيف كنقول لكم انا راه ما كنحتفظش بنفس الرشمه، قطعتهم على الشكل اللي كيوالمني وكنلصقهم في الصبيعات. بالنسبة للبنات اللي غيقولوا لي منين كتاخدي السكوتش، راه كنقولها لكم البنات ونعاود نقولها. النمرة اللي كنخلي لكم في اول تعليق راه ديال السيد اللي كنتقدم من عنده، بغيتو تواصلوا معاه في الواتساب، ولا بنات اكادير اللي كيهبطوا السويقه ديال بن سرقاو اكادير تقداو من عنده، راه تيكون نهار الحد في السويقه، يعني تقداو من عنده. راه تيجيب رشيمات فنين، رشيمات هنديين، هندي خليجي صحراوي، صراحة اللي بغيتيه كاين، يعني الرشامي في الاشكال والانواع، ورشيمات زوينين، والسكوتش كيف ما قلت لكم زوين. ها نتوما الا كتلاحظوا معايا انا دابا زربيت الفيديو، يعني ملي كنجي كنلصق السكوتش تيلصق لصقه وحده صافي، كيموت مع الرجل ولا كيموت مع اليد. ملي كنبغي نحيدو كنحيدو يعني بصعوبة، كيلصق لصقه وحده. ايوا صافي البنات، هنا بعد ما لصقت السكوتش ديالي راني دزت باش نحنيه. ممكن ديروا الحنة الطبيعية، يعني ديروا حنة طبيعية حنيو بها. التخليطه ديال الحنة راني مخلياها لكم في القناة حتى هي. هنا بعد ما طبقت هاد الحنة خليتها حتى نشفت تماما، عاد غادي ندوز باش نحيدها معاكم وتشوفوا الشكل النهائي ديال الرشيمه ديالنا. هانتوما ما شاء الله. هنا البنات هذوك القشور اللي كنبان لكم كنحيد راه غير ديال الحنة، يعني ملي تغسل الرجل ما غيبقى فيها والو. واللي كيسولوني على الحنة شحال كتبقى هادي، راه هي البنات الحنة ديال النهار بنهارو. مثلا النهار الاول كتبقى زويونه، النهار الثاني هكاك، النهار الثالث صافي تيبدا يبهت ليها اللون ديالها، ما كيبقاش داك اللون الناصح الزوين، كيبهت ليها شي شوية. ايوا هذا ما كان البنات. ها هي الرشيمه ديالتنا ما شاء الله تبارك الرحمن، جات غزاله. رشيمه كيف قلت لكم ديال براد القلب، ما هي خفيفة، ما خفيفاش يعني بزاف، وماشي عامرة تاني بزاف، يعني بين وبين. جات صراحة ما شاء الله غزاله. حتى الرشمه اللي في الرجل الاخرى جات حتى هي فنه. وراني خدمت معاكم حتى الرشيمه اللي ممكن ديروا في اليد طبقوها، سواء سكوتش اللي في الرجل الاولى سواء السكوتش اللي في الرجل الثانية، يعني بجوجهم ممكن ديروا ليهم نفس التطبيق في اليدين. هذا ما كان البنات، تهلاو فراسكم. الفيديو الجاي ان شاء الله، مع السلامة.